مش نهاية القصة هي الموت والقبر. الله خلق آدم وحواء عشان يعيشوا معاه إلى الأبد، ولما الموت هينكسر، الموت هيهزم، الخطية أيضا هتهزم. الموت أصبح مغلوب. رامز، أندرو، وقفنا المرة اللي فاتت عن فكرة القيامة. أيوة. وإن القيامة ليها فيها بركات كتيرة جدا، لكن ده ليا أنا وأنا عايش هنا على الأرض. الحياة ما بعد الموت إيه؟ لأنه الفكرة دي فكرة عميقة وبتشغل بال ناس كتير جدا. عاوز أقولك يا أندرو إن المسيحية هي الدين الوحيد اللي يمتلك أكبر دليل على إن القيامة حدث تاريخي حصل، وإن مش نهاية القصة هي الموت والقبر. فالمسيح مكتوب كده إن أنار لنا الحياة والخلود بواسطة الإنجيل. يعني قيامة المسيح كسر فيها شوكة الموت، وهيجي يوم الأخير قيامة الأموات. مكتوب إن آخر عدو هيبطل هو الموت. الموت غريب عن الجنس البشري، يعني أنا وإنت مش متصالحين مع فكرة الموت. أي حد من أحبائنا من قرايبنا يموت خبر مفجع، لأن لما الله خلق آدم وحواء ما كانش فيه موت. الله خلق آدم وحواء عشان يعيشوا معاه إلى الأبد. ليه مش متصالحين رغم إن إحنا عايشين بقالنا آلافات السنين في فكرة الموت؟ ما الموت ده مرينا بيه، أنا عايش بقالي سنين، شفت كتير ناس ماتت. آدم وحواء ما اختبروش اختبار انهم يشوفوا حد يموت ويتلامسوا وجها لوجه مع الموت إلا بعد السقوط، بعد ما أخطأوا، بعد ما طبيعتهم سقطت. ولما الخطية دخلت إلى عالمنا دخل معاها الموت. الخطية والموت متشابكين جدا مع بعض. والمسيح لما بنقول ان هو انتصر على خطيتنا، هو ايضا انتصر على الموت. واكبر دليل انه انتصر على الموت ان هو نفسه قام. فالمسيح لما قام ما قامش بذاته كفرد، لكن ان المسيح قام واحنا اتحدنا بيه. فده بيدينا الدليل القاطع ان بعد الموت بتاعنا هنقوم. هو قال كده: انا هو القيامة والحياة، من آمن بي ولو مات فسيحيا. رغم انه انسان عايش وشايف الموت ده، فممكن يبقى فاهم انه دي امر طبيعي، حاجة عادية بتحصل، لأن كلنا هنموت. ليه الانسان لما بيجي عند ناحية ان كلنا هنموت بينكر الفكرة دي او بيعيش ناكر الفكرة دي؟ هو حقيقة وحقيقة مؤلمة ان كلنا هنختبر هذا الموت، لكن صعب ان احنا نتصالح معاها لان احنا مش مخلوقين بيها يا أندرو. الله لما خلق الإنسان خلقه بدون هذا المفهوم عن الموت. ولأن المسيح جه واتحد بينا، لما هو قام ما قامش كفرد، لكن الرسول بولس بيكلمنا ان هو قام كبكورة. بكورة يعني بداية ثمر لحصاد كبير. معناها ان المسيح قام من الموت، معنى كده ان احنا كمان في اليوم الاخير هنقوم من الموت معاه. السيد المسيح لما قام من الموت، هو قام وهيقوم ناس تانية معاه، هزم الموت جزئيا في قيامته. فلما المسيح قام، الموت ما كانش ينفع ان هو يحتفظ بيه. هو رئيس الحياة يا أندرو، رئيس الحياة. لو جبت الحياة في صراع مع الموت والحياة هي اللي انتصرت، الموت أصبح مغلوب. فاحنا قدام قبور أحبائنا الراقدين بيسوع المسيح. المسيح قال أن العازر اللي قومه بعد 4 أيام بعد ما أنتن، قال: العازر حبيبي قد نام. نام يعني إيه؟ يعني رقد رقاد بسيط. والمسيح هيجي في اليوم الأخير ببوق عظيم وهيبوق، والقبور هتتفتح، والناس اللي ماتوا هيقوموا مرة تانية. ده رجاء، والرجاء ده عندنا فيه دليل إن المسيح نفسه مات وقام. فكرة الحياة ما بعد الموت هي فكرة مش جديدة، هي فكرة قديمة جدا. يعني الفراعنة بيتكلموا عن الخلود. ايه اللي حصل في القيامة كحياة ما بعد الموت؟ يعني انا لما هعيش ما بعد الموت، ايه الفرق اللي ما بيني وما بين الاعتقاد اللي كان موجود
عند الفراعنه مثلا. الفراعنه كانوا فاكرين ان اللي هيقوم من الموت ده هيقعد ياكل ويشرب، وكانوا بيحطوا بريق أكل فيها وشرب. معاه من الفراعنه. النموذج اللي قدامنا الحي اللي شفناه وكتبت الاناجيل، الدليل اللي ما بين ايدينا اللي بيقول عنه الرسول بولس في كورنثوس الاولى 15 وفيليبي 3، الجسد اللي قام بيه المسيح احنا هنكون شبهه مثله. إن كان دلوقتي إحنا دلوقتي من التراب وإلى التراب نعود، شبه آدم أبونا الجد الكبير، المسيح لما قام من الموت إحنا هنكون شبه جسد المسيح الجديد اللي قام من الموت. محدش قال الفكرة دي قبل كده، ومحدش عنده دليل عن كده غير الكتاب المقدس. فالكتاب المقدس بيقول لنا إيه؟ إن هو هيغير شكل تواضعنا عشان نكون على شكل صورة المسيح لما قام من الموت. فالمسيح لما قام من الموت منتصر، جسده اللي قام بيه هنكون شبهه بالظبط. ايوه بس دي حاجه احنا ما شفناهاش، يعني انا النهارده ما اعرفهاش، بس اتكتب عنه في الاناجيل، التلاميذ شافوه، زي قبل ما يموت شافوه بجسد ممجد. بس كانت المسامير أشكرك. واكل وشرب معاهم جسد ذو خصائص يقدر يعيش بيها في السماء. احنا ما نعرفش بالظبط، بس بيقول ان نفس الهيئة بتاعته هتكون هيئتنا بعد ما نقوم من الاموات. فالمسيح لما صعد، وجزء الصعود ده جزء من الانجيل، والقيامه جزء من الانجيل، احد ركائز الانجيل. عشان كده رسول بولس في كورنثوس الاولى 15 بيتكلم عن رساله الانجيل، وبيقول ان عندنا اكتر من 500 شاهد عن المسيح بعد ما قام من الموت، هو ظهر لهم. فلما المسيح صعد عن ارضنا، المسيح ما رماش جسده، لكن صعد بجسده الممجد، واحنا هنكون شبه يسوع المسيح بعد ما يقوم من الموت. الحقيقه دي، الطريقه دي بتدينا رجاء ان كل اللي المسيح سابهم هنا في القبور هنشوفهم مرة تانية في اليوم الأخير. ده مختلف عن كل الأفكار بتاعة الخلود اللي كانت موجودة في كل العصور. أيوة. الاختلاف الوحيد ما بينها إن هو ده المسيح اللي قام بلا وهيقوم. خطية، ان الخطية سوف تهزم. زي ما بقولك الموت جيب الخطية، ولما الموت هينكسر، الموت هيهزم، الخطية ايضا هتهزم. فاحنا القيامة الجديدة، الحياة الابدية اللي هنعيشها احنا في حياة المسيح، هتكون حياة بلا خطية. الناس اللي كانت يعني زي فراعنة مثلا، معلش، هم كانوا معتقدين ان هم في حياة ما بعد الموت. انا مش عارف هم جابوا الفكرة دي منين، لأن لما الله خلق الإنسان خلقه عشان يحيا إلى الأبد. فإحنا عندنا اشتياق إن احنا نحيا إلى الأبد. الموت عمره ما كان نهاية لقصتنا، فإحنا جوانا أشواق إن احنا نعيش للأبد. فالفكرة دي جات لهم من نفس المنطلق. أيوة. الطبيعة الإنسانية ليست متصالحة مع الموت. هم كانوا عندهم توقع ان هم هيعيشوا ما بعد الموت. أشكرك. أيوة. لكن الفكرة بتاعت هيعيشوا ازاي ما بعد الموت فكرة ممكن كانت تبقى غايبة. كانوا معتقدين ان هو هيرجع تاني زي ما كان عايش هنا بالظبط هنا. لكن الاختلاف اللي ما بينهم وما بيني، أيوة. أنا كحد هقوم بعد قيامة السيد المسيح ومؤمن بهذه الفكرة، عندي توقع تاني، عندي فكرة تانية، عندي عيشة بشكل تاني. أنا عندي عيشة بقداسة مطلقة بلا خطية مطلقة. فمثلا ايه اللي بيخليني حاسس ان انا متضايق من شكلي؟ عندي احتياج ان انا اقارن نفسي بالاخرين. لكن في الحياة الجديدة احنا هنكون في اكثر مراحل، مثلا مراحل الرضا عن النفس، واكثر مراحل الاكتفاء، واكثر مراحل اللي فيه بنكون شبه يسوع. يعني إن كنت هنا أنا بحاول جاهدا أكون شبه الرب يسوع، الصورة الكاملة اللي كلنا فيها هنكون على نفس روعة مثال شخصية المسيح هي في قيامة الأموات. الحياة ما بعد الموت والقيامة، الحياة الأبدية، جوهر فكرة الخلود ظهر في قيامة السيد المسيح. قال لنا هنعمل ايه بعد الموت. قبل كده ما كانش فيه فكرة واضحة عن هنعيش ازاي بعد الموت، لكن في المسيح، في السيد المسيح، في الصليب وفي القيامة قال لنا هنعيش ازاي بعد الموت. هو ده الكتاب المقدس قال عليه ان احنا هنعيش وهنكون زيه، هنكون شبهه. هو اول ثمرة اتقطفت من الحصاد، واحنا بقية الحصاد بتاعه هياخدنا كلنا. أنا أمضي إلى أبي أعد لكم مكانا، مدى أعددت لكم مكانا آدي أيضا وأخذكم، حيث تكونون أنتم أكون أنا أيضا. فالمسيح هياخدنا وهنعيش معاه للأبد، وهنشوف أحبائنا اللي سبقونا للمجد وهنستمتع معاهم. واضح إن هي حياة على قد ما الناس كتير بتخاف من فكرة الموت،
لكن واضح ان هي حياة احلى بكتير من الحياة اللي مفيهاش احنا دموع، هنا. مفيهاش ألم، مفيهاش حزن، مفيهاش اضطراب. عارف الكتاب المقدس بيشبه البحر المضطرب، العالم بيشبهه بالبحر المضطرب، الأمواج على طول وفيها توتر. الكتاب المقدس بيتكلم في رؤيا يوحنا ان البحر هيكون قدامه زي الزجاج بلوري، ساكن وهادي، كل شيء محسوم، كل شيء ما مقضي عليه، لأنه الله منتصر واحنا معاه منتصرين في السماء. انا واحد من الناس اللي كنت بخاف من فكرة الموت، لكن ما بقيتش اخاف منها، لانه واضح ان الحياة ما بعد الموت احلى بكتير من الحياة قبل الموت، ومش هيبقى شايل هم لأي حاجة، ولا حتى زي الفراعنة نعمل أكل وشرب عشان خاطر لما هنقوم هنعمل إيه. فواضح إن الحياة ما بعد الموت ليها بركات كتير وليها جمال مختلف، حياة إلى الأبد مع السيد المسيح. شكرا شكرا جدا يا رمز.